مرحبا فيكم بحلقة جديدة وكمان بموسم جديد لليو اس بي. أنا اشتقت لكم بس ما بعرف إذا اشتقتوا لي، ولكن أكيد اشتقتوا أنتم لمواضيع التكنولوجيا، فبكفي كلام وهندخل بالمواضيع. في الكويك هيتس خبر حلو، فيش داعي تشخوروا من يوم طالع. الموسيقى بتسبب الطرش. أخيراً لينكد إن تدخل عالم البث المباشر. عمرك ما راح تتوه ولا تضيع، جوجل ماب عرفت الطريق. فيش داعي تنط من هون لهناك، رسائلك كلياتها بنفس المكان. أما في فقرة Tips and Tricks فراح نحكي لكم كيف ممكن تقللوا من حجم الصور على موبايلاتكم، لأنه أكيد كلنا بدنا هي الخاصية مشان نقدر نستخدم الصور اللي بنحبها بكل التطبيقات الموجودة عندنا. أما للريفيو راح نشوف مع بعض آخر اختراع من سوني لكيف ممكن تعملوا أي ساعة عندكم لساعة ذكية. يلا نبلش. بيعانوا الكثير من الناس من مشكلة الشخير، وكمان الناس اللي حواليهم بتعاني بنفس المشكلة، بس مخدة كثير ذكية راح تكون الحل الكبير. غير انه بتساعد على النوم للهادي، كمان فيها خاصية تحدث بالموبايل من خلالها. اي يعني راح احكي مع المخدة. بتتبع المخدة الذكية نوم الشخص، تقدر تحس امتى ببلش بالشخير، بس يبلش بتشغل الصوت الضجة خفيفة في الخلفية أو أصوات بتعمل على التهدئة مثل صوت شلالة مياه مثلا بدرجة صوت خفيفة ما بتصحي الشخص، بس كفاية لتنبيهه وتدفعه ليتوقف عن الشخير. وكله بيتم من خلال دمج المخدة بتطبيق ساوند سليب اللي بشغل هاي الأصوات أو الموسيقى أو حتى الكتب الموسعة من خلال سماعة بلوتوث موجودة جوا المخدة. أي يعني هل في عباقرة. وممكن الاعتماد على هاي الخاصية في مساعدة الأطفال على النوم من خلال تشغيل قصص لإلهم من خلال المخدة. بيوصل حق المخدة ل50 باوند. هذه الخاصية كتير بتجنن، بتريح الشخص بشكل كبير وتحكي مع مين ما بدك بدون ما تضطر تحمل الموبايل أو تحط السماعة على إذنيك. ذكرت منظمة الصحة العالمية التابعة للأمم المتحدة إنه جيل محبي الموسيقى عم بتضر بسمعه باستخدام مشغلات صوتية ما بتحميه من المستويات الخطرة من الضجة. وأكدت كمان منظمة إنه 466 مليون في جميع أنحاء العالم بيعانوا من تدهور السمع، مقارنة من 360 مليون في 2010، وإنه من المتوقع إنه يزيد هذا الرقم إلى الضعف تقريباً بحدود 900 مليون، أي ما يعادل 1 من كل 10 أشخاص بحلول 2050. وقالت شيلي تشادها اللي هي طبيبة تعمل في برنامج الوقاية من الصمم فقدان السمع بالمنظمة خلال إفادة صحفية: أكثر من مليار شاب يواجه خطر فقدان السمع، وهذا ببساطة بسبب أمر يستمتعون به كثيراً، وهو الاستماع بشكل متنظم للموسيقى عبر سماعات الأذن. وأضافت: ما نقترحه هو خصائص محددة مثل خفض الصوت تلقائياً وتحكم الآباء في مستوى الصوت بحيث يكون لديهم الخيار إذا تجاوزوا أحد الحد المفروض للصوت أن يقوم الجهاز تلقائياً بخفض الصوت إلى مستوى لا يمكن أن يؤذي آذانهم. وبتحث المنظمة المصنعين والمنظمين على ضمان إنه تكون الهواتف الذكية وغيرها من المشغلات الصوتية مزودة ببرامج تضمن عدم استماع الناس لموسيقى صاخبة لفترة طويلة من الوقت. أعلنت شبكة لينكد إن عن إطلاق تجريبي لخدمة بث الفيديو المباشر لينكد إن لايف على منصتها الاجتماعية اللي تضم ملايين المستخدمين حوالين العالم. راح تبلش تجربة لينكد إن لايف بشكل محدود على مجموعة بسيطة من المستخدمين من الولايات المتحدة عن طريق نظام تبديل الدعوات بشكل مؤقت أو التقدم بطلبات خاصة لتجربتها حتى يتم انطلاقها بشكل عام بعدين.
ما حددوا مواعيد معينة، ويمكن لأكثر من 600 مليون مستخدم حول العالم يستعمل لينكد إن الاستفادة من الخدمة الجديدة لعمل فيديوهات مباشرة وبثها لمجموعات معينة أو بشكل عام للجميع على الشبكات المعنية بشكل أساسي بالعالم. بحسب موقع تك كرانش، وأجت هي الخطوة اللي وصفتها مواقع متخصصة بالمتأخرة للاستفادة مع الإقبال الشديد على محتوى الفيديو، واللي استغلتها الشبكات الاجتماعية منافسة منذ فترة طويلة. وأوضحت الشبكة إنها راح تركز على أنماط معينة من الفيديوهات التفاعلية اللي بتثير اهتمام وتفاعل المستخدمين ضمن خطتها الشاملة لإعادة تشكيل المحتوى اللي يتم بثه على لينكدين. تشتغل شركة جوجل في الوقت الحالي على إطلاق تحديث ثوري في خدمة الخرائط جوجل مابس، بس هي الميزة الدقيقة في الإرشاد للمناطق مش راح تكون متاحة لنا عن قريب. ويعتمد التحديث ما يعرف في الوسط التقني بالواقع المعزز من خلال الاعتماد على عدسة الكاميرا الهاتف في الإرشاد على الاتجاه الصحيح خلال التنقل. تقوم تقنية الواقع المعزز في إسقاط صور وأجسام ومعلومات على صور حقيقية اللي بيشوفها المستخدم في الأجهزة الإلكترونية، وبعد إضافة الميزة رح يقدر المستخدم يشوف صور الشارع في التطبيق، وكمان رح تظهر عدة أسهم عريضة حتى تدل الشخص الذي يمشي إلى المكان اللي بده إياه. وبحسب ما نقلت صحيفة ديلي ميل، فجوجل أعلنت عن هذه الخاصية خلال مؤتمر أقيم العام الماضي، عم بيصير إخضاع الميزة للتجربة في الوقت الحالي بالتعاون مع عدد من المختصين. ولكن عم بتصير مشكلة كبيرة في خدمة جوجل مابس لما بتضعف إشارة الإنترنت، وعادة ما ينبه التطبيق إذا مشوا في الاتجاه الغلط. بس هذا الإشي مش كفاية بحسب المستخدمين، ومن المتأمل إنه بيساعد هاي الخاصية اللي بيستخدموا خرائط جوجل لحتى يوصلوا المكان اللي بدهم إياه. فلما يبقى المسافة من 100 متر أو عشرات الأمتار، بيغلط جوجل أحياناً في الإرشاد إلى المناطق المقصودة. أفادت صحيفة نيويورك تايمز بأن الرئيس التنفيذي لشركة فيسبوك مارك زوكربيرغ يخطط لتوحيد البنية التحتية لتطبيقات التراسل اللي يمتلكها الشركة، اللي هي الواتساب والإنستغرام والفيسبوك ماسنجر، مع جعل تلك التطبيقات آمنة تماماً من خلال اعتماد تقنية التشفير الشامل. وقالت الشركة إنها بتعمل على إضافة التشفير من طرف إلى طرف، واللي بيحمي الرسائل من إنه يتم عرضها من قبل أي شخص باستثناء المشاركين في المحادثة إلى المزيد من المنتجات التراسل التابعة لها، والنظر في طرق لتسهيل اتصال المستخدمين عبر الشبكات. ووفقاً لتقرير نيويورك تايمز، راح يكون بإمكان مستخدمي الفيسبوك بعد تغيرات إرسال رسالة مشفرة إلى شخص ما عنده إلا حساب واتساب. وقال بعض مهندسي أمن الفيسبوك السابقين وخبير تشفير خارجي إن الخطة يمكن أن تكون أخباراً جيدة لخصوصية المستخدم، خاصة من خلال توسيع التشفير طرف إلى طرف. ومع هيك لا تخفي هذه التقنية البيانات الوصفية دائماً، وهي معلومات بتخص مين بحكي مع مين. الإشي اللي أثار القلق بين بعض الباحثين من إمكانية مشاركة البيانات، ومن المرجح أن يتيحوا أي دمج البيانات الوصفية لفيسبوك معرفة المزيد من المستخدمين، وربط معرفات مثل أرقام الهواتف وعناوين البريد الإلكتروني اللي بتستخدمه الخدمات بشكل مستقل عن بعضها البعض. ويمكن لفيسبوك استخدام هاي البيانات لتحصيل رسوم أكبر مقابل الإعلانات والخدمات المستهدفة، على الرغم من أنه هي مجبورة تعمل إلغاء الإعلانات استناداً إلى محتوى الرسائل في الماسنجر والإنستغرام.